السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم لا إله إلا الله. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات جزاك ما شاء والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. ما شاء الله. وينجي لا إله إلا الله. سبحان الله. سبحان الله. تكبير. شان قرآن، عظمت قرآن، تلاوت قرآن، سماعت قرآن، حلاوت ایمان، سیادت قرآن، سیادت ایمان، حلاوت ایمان. نعرہ تکبیر. والذين كفروا بآيات الله
سبحان ما شاء الله ما شاء الله الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله قاری بلال صفدر صاحب قاری بلال صفدر صاحب نعرہ تکبیر قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. بل